بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله حياء من الله، أستغفر الله رجوعا إلى الله، أستغفر الله فرارا من غضب الله إلى رضاء الله، أستغفر الله تندما واسترجاعا، أستغفر الله فرارا من سخط الله إلى عفو الله، أستغفر الله تلافي قبل تلافي، أستغفر الله من الإفراط والتفريط، أستغفر الله من التخبيط والتخليط، أستغفر الله من مفارقة الذنوب، أستغفر الله من التدنس بالعيوب، أستغفر الله من عدم الحضور في الصلاة، أستغفر الله من جميع التقصير فيها وفي الزكاة، أستغفر الله من القنوت من رحمة الله، أستغفر الله من الأمن من مكر الله، أستغفر الله من عدم القيام بحق الله وخلق الله، أستغفر الله من عدم التشمير لطاعة الله، أستغفر الله ربي وأتوب إليه، إن ربي قريب مجيب، أستغفر الله ربي وأتوب إليه، إن ربي رحيم ودود، أستغفر الله ربي وأتوب إليه، إنه كان غفارا. اللهم اغفر لي إنك أنت أرحم الراحمين. رب إني عملت سوءا وظلمت نفسي فاغفر لي، إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الحليم العظيم الكريم الغفار للذنب العظيم، وأتوب إليه. أستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد، اللهم ارحم أمة سيدنا محمد، اللهم استر أمة سيدنا محمد، اللهم أصلح أمة سيدنا محمد، اللهم اجبر أمة سيدنا محمد، اللهم عاف أمة سيدنا محمد، اللهم احفظ أمة سيدنا محمد، اللهم ارحم أمة سيدنا محمد رحمة عامة يا رب العالمين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد مغفرة عامة يا رب العالمين. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد فرجا عاجلا يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. أستغفر الله حياء من الله، أستغفر الله رجوعا إلى الله، أستغفر الله فرارا من غضب الله إلى رضاء الله، أستغفر الله تندما واسترجاعا، أستغفر الله فرارا من سخط الله إلى عفو الله، أستغفر الله تلافي قبل تلافي، أستغفر الله من الإفراط والتفريط،
أستغفر الله من التخبيث والتخليط. أستغفر الله من مفارقة الذنوب. أستغفر الله من التدنس بالعيوب. أستغفر الله من عدم الحضور في الصلاة. أستغفر الله من جميع التقصير فيها وفي الزكاة. أستغفر الله من القنوت من رحمة الله. أستغفر الله من الأمن من مكر الله. أستغفر الله من عدم القيام بحق الله وخلق الله. أستغفر الله من عدم التشمير لطاعة الله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه، إن ربي قريب مجيب. أستغفر الله ربي وأتوب إليه، إن ربي رحيم ودود. أستغفر الله ربي وأتوب إليه، إنه كان غفارا. اللهم اغفر لي إنك أنت أرحم الراحمين. رب إني عملت سوءا وظلمت نفسي فاغفر لي، إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الحليم العظيم الكريم الغفار للذنب العظيم، وأتوب إليه. أستغفر الله، إن الله كان غفورا رحيما. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم عاف أمة سيدنا محمد. اللهم احفظ أمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد رحمة عامة يا رب العالمين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد مغفرة عامة يا رب العالمين. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد فرجا عاجلا يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم.